السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما اسمكما؟ اسمي محمد عثمان. اسمي عبد الرحمن. من أين جئتما؟ أنا جئت من بادامي باغ. أنا جئت من شبرا. لماذا جئتما هنا؟ لأنني أنا مريض، أصبت بالحمى. إني أيضا أصبت بصداع. هل أنتما طالبان؟ نعم أنا طالب. نعم أنا أيضا طالب. في أي مدرسة تدرسان؟ أنا أدرس في جامعة الأزهر. أنا أيضا أدرس في جامعة الأزهر. ماذا تدرسان؟ أدرس اللغة العربية. أنا أيضا أدرس اللغة العربية. لماذا تدرسان اللغة العربية؟ لأنها لغة القرآن ولغة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ولغة أهل الجنة. يا بشرى صارى أيها الناس، قد حضر الطبيب في المستشفى. من منكم رقم الأول؟ تعال إلى الصبي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. من أين جئت يا أخي؟ جئت من جوهرتم. لماذا جئت هنا؟ لأنني مريض. بما أصبت؟ أصبت بصداع حاد وبرد شديد لم أنم لأجله منذ 3 ليال. هل تناولت شيئا من الأدوية؟ نعم تناولت ولكن لم يتحسن حالي. دعني أفحصك، هل تعاني من سوء الهضم؟ أعاني من سوء الهضم والألم الشديد في البطن. هل تقيأت أيضا؟ نعم تقيأت 2 مرتين. منذ متى أنت تعاني من الألم في البطن؟ أعاني من الألم من الصباح. هل تشعر بمرارة خفيفة في الفم؟ نعم أشعر بمرارة خفيفة في الفم. افتح فاك فاخرج لسانك وضع ميزان الحرارة. درجة حرارتك مرتفعة. اعطني زوت انتبه. وعندك ارتفاع الضغط، وهذا تنفس سريع طويلا طويلا. وهذا هو سبب الصداع. عليك أن ترزق حقنة لتخفيض الحرارة. رزقت 3 حقنات ولكنها لم تنفعني. لا بأس، عليك أن ترزق الحقنة. هذه الحقنة. خذ هذا. لا بأس، اصبر قليلا.
أكتب لك بعض الوصفات اشتر من الصيدلية فتناولها بعد الفطور والغداء والعشاء، صحيح؟ الآن أتجنب شيئا في الأكل والشرب. وعليك أن تتجنب الماء البارد والخبز واللحم الأحمر. ماذا آكل إذن يا عمي؟ وعليك أن تأكل خبز الفرن مع اللبن الحار قبل تناول الدواء. شفى الله الناس على يدك. شكرا.